السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امبارح اللي هو يوم الاثنين الموافق 9 موافق 9 سبتمبر. لقيت في رقم اتصل بيه على الموبايل 14 مرة تقريبا، يعني 14 مرة. الاتصالات بدأت من الساعة 8 و12 دقيقة. فاتصل كتير، يعني الموبايل ما كانش معايا، فلما رديت عليه او اتصلت عليه واتكلمنا قال لي فلان. قلت له فلان ماشي. مين؟ قال لي انا فلان الفلاني والد فلانة. مسيحيين، يعني شخص مسيحي بيتصل بيا ان هو والد فلانة المسيحية. قلت له تمام، اهلا وسهلا. قال لي انا بنتي مع حضرتك. قلت له معايا ازاي؟ يعني انا قاعد مع زوجتي واولادي في البيت، معايا ازاي يعني؟ هعرفها منين؟ قال لي لا حضرتك حصل بينكو وبين بعض اتصال امبارح. قلت له انا ممكن يكون حصل اتصال، بس يعني انا بتوصلني اتصالات كتير جدا من ناس مختلفة من مصر وبره مصر، لان الرقم موجود في الفيس وفي اليوتيوب وبعمل فيديوهات وكده. قال انا عارف ان حضرتك باحث في الاديان وراجل مشهور. قلت له لا مش حكاية مشهور ولا حاجة، بس فعلا في ناس كتير بتتصل بيا، والناس المقربين مني عارفين ده كويس، ان في ناس بيتصلوا بيا باستمرار. وانا عشان كده انا ما بحبش الموبايل كتير، يعني انا ما بستخدمش الموبايل كتير. ممكن واحد صاحبي ومقرب منه يتصل بيا كتير وانا ما انتبهش لاتصالاته اصلا وما ردش، يعني بقى مشغول. مش انا شخصيا ما بحبش الموبايلات قوي يعني. ف قال لي ان بنته سابت البيت ومشيت، وهي طبعا مسيحيه. فاتصل باحمد سبيع، حصل بينهم وبين بعض اتصال. قلت له يعني ما هو يعني مش كل واحد هيتصل بيا هكون عارفه. مش لازم نرد دلوقتي. مش كل واحد يتصل بيا هكون عارفه يعني، او يكون بينه وبينه علاقه. يعني ممكن هي اتصلت بيا تسالني على اي حاجه، مش شرط ان انا اكون عارفها يعني. ممكن شخص اكون عارفه، ممكن واحد ما اكونش عارفه. مش كل واحد هيتصل بيا انا هكون عارف قصته وعارف اسمه وعارف معلوماته. قلت له لا انا مش كده خالص يعني. قال لي يعني مفيش كلام تاني، لان انا بيني وبين الكنيسه 3 دقايق 200 متر، وهكون وصلت الكنيسه وهروح لابونا مرقص وهنبلغ في امن الدوله وهتتجاب ومش عارف ايه. قلت له يعني انا ما عنديش كلام غير كده، يعني انا ما عنديش كلام غير كده. هو بصراحة راجل محترم، يعني ما بي يعني هو بيذكر التهديد او التخويف بصورة كده، يعني ما بيقولش انا بهددك او بيزعق او الكلام ده. راجل محترم جدا بصراحة يعني. فقلت له انا ما عنديش حاجة غير كده يعني. قلت له طب ما يمكن هي مثلا راحت عند اهلها، مثلا راحت عند حد من قرايبها. قال لي لا ده هي راحت عند واحدة صاحبتها مسلمة. قلت له اتصلوا عليها. قال لا معناش رقمها. وانتهى الاتصال بالتأكيد مرارا وتكرارا انه هيروح لأمن الدولة ويبلغ. انا ما عنديش حاجة، يعني ما عنديش مشكلة في الموضوع. فانا بس حبيت ان انا اقول حاجة، ان انا فعلا في ناس كتير بتكلمني وعاوزة تسلم، بس انا لا احرض ابدا احد ان هو يترك البيت بتاعه او يسيب البيت. هو الشخص هو بيختار بنفسه، هو شايف ظروفه ايه في البيت. هل اهله يتقبلوا اختياره ده وهيتقبلوه بينهم ولا مش هيتقبلوه؟ هو الشخص اللي بيختار بنفسه. انا دوري ان انا اروح معاه مقر اشهار الاسلام واعمل له الورق كمساعده. يعني الموضوع ما بيكلفش فلوس، بس دعم معنوي. وطبعا الورق بتحتاج معاها شهود، فانا بكون شاهد ومعايا شاهد تاني مثلا. فدعم معنوي فقط لا غير، مفيش اي حاجه غير كده. ومش هيجي واحد يكلمني انا عاوز اسلم لو انا شكيت فيه ان هو عاوز يسلم لاي اغراض دنيويه، عشان فلوس، عشان واحده، عشان هربان، او واحده هتسلم عشان واحد. انا ما بساعدش في الامور دي نهائيا نهائيا يعني. حتى لو شكيت، يعني طبعا ممكن ما يكونش معايا ادله، بس انا شكيت في الشخص ده فانا ما بساعدوش في الموضوع. اقصى حاجه اعملها له ان انا اقول له المكان كذا كذا وروح انت تعمل يعني مع نفسك. انا ماليش مسؤوليه في الموضوع ده، او ما اعرفش حاجه غير كده. اللي انت هتحتاجه ان انت هتعمل ورق، خد الصور بتاعتك والبطاقه وروح اعمل ورق. والورق ده بيتعمل في مكان حكومي، يعني الدوله هي اللي بتكفل الموضوع ده. يعني الموضوع ده قانوني. واحدة سابت بيتها، انا بتكلم عموما مش عن البنت الاستاذ الفاضل اتكلمنا عنها امبارح يعني. واحدة سابت بيتها وراحت باختيارها ان هي عاوزة تسلم.
هي الدولة هترجعها هنا، هتمسكها وترجعها لأهلها وترجعها للكنيسة؟ ما بيحصلش إلا في حالات معينة، لأن الدولة هي اللي عاملة مقر الإشهار ده. ده مقر إشهار وتغيير الديانة، مقر رسمي من الدولة، وفي موظفين من الدولة، وفي ختم، والورقة بتتاخد بتروح وزارة العدل عشان تتختم وتصدق من وزارة العدل تصديق رسمي. فلو حد جالي وهو عاوز يسلم أكيد مش هرجعه، اكيد مش هرجعه لاهله ولا هرجعه للكنيسه انا شخصيا يعني، ولا هساعد في ده باي طريقه من الطرق. بالعكس انا هحاول اساعده، لانه خلاص اصبح اخ لي في الدين واخ لي في الانسانيه وفي الاسلام، وهو بيحاول ان هو يختار دينه بحريته. اكيد مش هكون سبب ان انا امنعه. اذا كان لما واحد ملحد بيكلمني وعاوز يقعد معايا عشان عنده اسئله ولا حاجه، انا بقعد معاه، ما بروحش اقول له اهله انه فلان ملحد والكلام ده. مش دوري يعني، انا مش دوري، انا دوري ان انا اساعده في اسئلته. جالي ناس قبل كده كلموني، وواحد كلمني يعني، وبصراحة أنا ما كنتش مرتاح لكلامه قوي، فطلبت إن أنا أقعد معاه قبلها، وقعدت معاه فعلا وارتحت للموضوع، إن هو فعلا عاوز يسلم لأنه حب الإسلام. وفعلا قررنا إن احنا نروح نعمل الورق. حصل إن أهله عرفوا، وراجل كبير يعني فوق ال50 على ما أذكر. طبعا احنا ما بنقولش اسماء، لان زي ما انتم شايفين الناس بتسيب بيوتها لان الاهل ما بيتقبلوش الموضوع ده، والكنيسه ما بتتقبلش الموضوع ده. هيجي واحد يقول احنا ما عندناش حد رده. انت ممكن انت بتقول ان انا ما عنديش حد رده، بس انت في واقع الامر بتطبق عقوبات على اشخاص وبتعاقبهم وبتضطهدهم. فقعدت معاه والامور تمام، واتفقنا ان احنا هنروح اليوم الفلاني نعمل ورق. كلمني بعد كام يوم، الحقني يا شيخ احمد، ده فلان وفلان وفلان قرايبي عرفوا ومسكوني وعملوا رباطية عليا زي ما هو بيقول، واخدوه اسم الشرطة وخلوه يمضي على ورق قبل ما يروح، يعني ان وصلت امانة، ان هو عليه فلوس لي ومديون يعني. قلت له انا يعني انا مش عارف اساعدك ازاي، يعني ما عنديش سلطة للموضوع ده، بس انت كل اللي هتعمله انت هتقول للضابط اللي حصل، ان انت اسلمت وهم عاملين مشكلة معاك عشان اسلمت، والضابط هيتفهم ده. وبالفعل هو قال للضابط ان الحكاية، فالضابط زعق للناس التانية ومشاه. فهو الضابط او الشرطه او الامن ما عندوش مشكله معاك، مع المسلم الجديد. انت ما عملتش مشكله، انت شخص بالغ معاك بطاقتك، اخترت اختيار مبني على قناعه معينه، والدوله عامله لك مقر عشان تشهر اسلامك، وعامله لك وزاره العدل عشان تصدق فيها الورقه بتاعتك، فانت بتعمل اجراءات قانونيه 100%. فانا لو بساعدك في الموضوع ده فانا ما عنديش مشكله، لان انا ما بعملش حاجه غلط يعني، فاهم؟ انا ما بعملش حاجه غلط، فما تجيش تهددني وتقول لي الامن ومش الامن. طب ما هو يعني احنا الحاجات اللي بنعملها دي اكيد الامن شايف يعني، وفي الفيس وبننشر وفي اليوتيوب اكيد الامن شايف. بس هل انا بعمل مشكله؟ هل انا بعمل حاجه غير قانونيه؟ لا، انا بعمل حاجه قانونيه 100%، بروح للمصالح الحكوميه عشان اعملها. هل انا احرض حد ان هو يسيب البيت او الكلام ده؟ لا، ما بيحصلش. هل انا بساعد واحد عشان عنده مشاكل عائليه او فلوس او الكلام ده؟ لا، ما بيحصلش. لا الامن بيعارض الموضوع ده، ولا الشرطه ولا اي مصلحه في الدوله بتعارض. اللي بيعارض الاهل والكنيسه، دول احنا ملناش علاقه بيهم وبنتجنبهم وما بنعملش مشاكل معاهم، لان احنا ما بنعملش مشاكل، مش عاوزين مشاكل اصلا. احنا هدفنا في كل ده رضا الله عز وجل. شخص اختار دينه بنحاول ان احنا نساعده عشان يبقى الورق موثق رسميا ان هو اسلم، بحيث ان هو لو حب ان هو يحج، حب ان هو يروح عمره يروح، حب ان هو او لو مات يدفن في مقابر المسلمين، ويعامل معاملة المسلمين رسميا. يعني دي ورقة رسمية الدولة اللي بتعملها، احنا بنخترعش حاجة يعني. فانت لو رحت للامن او رحت لاي جهه هيقولوا لك الكلام ده. ولو حد كلمني شخصيا، يا جماعه يعني احنا بنعمل حاجه قانونيه، فاهم يعني ايه قانونيه؟ فده دي كل الحكايه يعني، ان الشخص هو ساب بيته وساب مكانه بارادته، وهيشوف بقى طريقه يشتغل بيها، هيشوف حياته بعد كده، سواء بقى هيشوف حد يساعده، يشوف اي حاجه، المهم ان هو كل اللي بيعمله قانوني 100%. فليه الاضطهاد؟ وليه ان انت تضيق عليهم؟ وليه ان انت تضايقهم؟ وكل لما واحد يسلم كل ما واحد يسلم تطلع تقول مخطوفين. هو يعني خلاص الدولة كلها ضدكم؟ الدولة كلها عمالة تخطف في النصارى عشان تخليهم يسلموا؟ طب ما انتوا موجودين ازاي يعني؟ لو الدولة بتضطهدكم طب انتوا موجودين ازاي؟ فمفيش خطف ومفيش اضطهاد، مفيش اضطهاد من المسلمين، مفيش الكلام ده. الاضطهاد بالعكس من المسيحيين نفسهم. لسه واحد مكلمني النهارده
او امبارح ليله امبارح، بيقول لي ان في واحد اسلم واهله ضربوه بالسكينه، او حد من قرايبه ضربوه بالسكينه وحصل له مشاكل في الصعيد ومش عارف ايه. طب ده ايه يعني؟ ازاي اساسا احنا في دولة غالبيتها العظمى مسلمين، والمسلم اللي بيختار دينه او بيقرر ان هو يسلم بيضطهد وبيبقى خايف وبيخفي اسلامه. احنا نسبة الاشخاص اللي بنعلن اسلامهم وبنعلن بياناتهم ما تجيش مثلا 5% من اللي بيسلموا معانا، اللي بنروح معاهم مقر الاشهار او بيروحوا مع غيرنا اعداد كبيرة جدا. بس احنا بنقدرش نعلن غير حاجات بسيطة جدا. الاشخاص اللي بيكون موقفهم الاجتماعي سليم، ما فيهوش اي مشكله من اهله، خلاص هو عاش بعيد عن اهله او بعيد عن اهله او مش خايف من اهله لاي سبب من الاسباب، فده اللي بيعلن، زي الشماس اللي اعلنا عنه قبل كده. لكن الناس اللي ما بنعلنش عنهم كتير جدا، والناس اللي ما بتشهرش كتير جدا، كتير جدا فعلا. يعني انا عارف عائلات كامله مسلمه ومش قادره ان هي تشهر بسبب ان هم مش قادرين يسيبوا بيوتهم حاليا. فأنا بس حابب أقول لإخواني المسلمين الجدد: لا تخافوا أحدا، الموضوع قانوني 100%، الدولة لا تضيق عليكم في هذا الأمر إطلاقا. أنت مشاكلك بقى العائلية دي أنت هتحلها مع نفسك، هتشوف بقى هتقعد معاهم وتخفي إسلامك لو ده هيناسبك، لو هتسيب البيت ده قرارك برضو في النهاية. أنا ما بقولكش اعمل ده ولا ده، أنت بتقرر بنفسك، أنت اللي تعرف ظروفك وتعرف حياتك إيه، أنا ما أعرفش. وعموما الإسلام منتصر حتى لو في تضييق من الكنيسة، في تضييق من الناحية أي تضييق معين، لكن الإسلام هو دين الله عز وجل، ولذلك هو أسرع الأديان انتشارا في العالم. أشوفكم إن شاء الله غالبا في فيديو الخميس الجاي، النهاردة الثلاث، فانتظرونا ولا تنسونا من صالح دعائكم ودعاكم للإخوة والأخوات المسلمين الجدد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.